السلام عليكم. اذا ندوزو لدرس جديد بالنسبه لسيونس مات سي لينيرجي تيرميك لو ترانسفير تيرميك. الوغ اول حاجه غادي نتعرفوا على شنو كنقصدوا بهذا لو ترانسفير تيرميك. الوغ بالنسبه لو ترانسفير تيرميك هو واحد لو ترانسفير دينيرجي، واحد الانتقال ديال الطاقه كي سيفيكتو اونتر دي كور اللي عندهم دي تمبيراتور ديفيرونت. سيتادير الا خدينا دو كور اللي عندهم دي تمبيراتور ديفيرونت سون مي اون كونتاكت، الوغ لو كور شو se refroidit en fournissant une partie de son énergie au corps froid qui se réchauffe. يعني لو كور شو كتنخفض لا تمبيراتور ديالو، علاش؟ لان راه عطى واحد لا بارتي ديال لينيرجي لمن لهاد لو كور فخوا اللي كتبدا ترتفع لا تمبيراتور ديالو، وبالتالي كنقول هنايا راه كاين واحد لو ترانسفير دينيرجي. بطبيعه الحال كنهضروا على لينيرجي تيرميك، على الطاقه الحراريه، على واحد لا كونتيتي د شالور اللي كتنتقل من واحد الجسم لواحد الجسم. الو في هذه الحاله كنقول راه كاين عندي واحد لو ترانسفير تيرميك، ولا كنسميو ترانسفير دينيرجي بار شالور، لان كاينه واحد لا كونتيتي د شالور ايشونجي ما بين لو كور الاول و لو كور الثاني. دوزو دابا لو سونس دو ترانسفير تيرميك. الو قلنا باش يكون عندي ان ترانسفير تيرميك ضروري ما يكونوا عندي دي كور اللي عندهم دي تمبيراتور ديفيرونت. الوغ بالنسبه لهاد لو ترانسفير تيرميك دائما كيكون من لو كور شو vers le corps froid. الوغ هذا هو لو سونس ديالو. دوزو لي مود دو ترانسفير تيرميك، يعني الطرق باش كتنتقل هاد لينيرجي تيرميك. الوغ لو ترانسفير تيرميك سيفيكتو بار كوندكسيون لا كونفيكسيون لا بار ريونمون. الوغ باش نفهموا هاد لي مود ناخدو دي زيكزامبل. خدينا واحد لا بار ميتاليك وبدينا كنسخنوها في هاد لا بارتي هادي، الوغ كنشوفوا بان السخونيه وصلتنا حتى ليدينا، يعني راه كاين هنايا واحد التوصيل، كنقول راه كاين واحد لا كوندكسيون تيرميك. يعني هاد لي موليكول ولا لي زاتوم ملي كيتكون لو كور كيبدا يعني من موليكول من اتوم لاتوم، كاين واحد البروباغاسيون، كاين واحد الانتشار ديال الحراره من اتوم لاتوم، وبالتالي هاد لا كوندكسيون كتم بلا ما يكون واحد الانتقال ديال لا ماتيير. يعني لا ماتيير ما كتنتقلش، كتنتقل غير الحراره، العكس ديال لا كونفيكسيون. وبالنسبه لهاد النوع ديال لو ترانسفير تيرميك كيكون واحد الانتقال ديال لا ماتيير، وكيوقع غير بالنسبه لي فلويد، يعني لي ليكيد ولي غاز، لان كيكون واحد لاسباس باش ينتقلوا لي بارتيكول. نقدروا نشوفوا في هذا المثال الا خدينا الماء غليناه، يعني دائما كنشوفوا دي كورون، يعني هذا الماء اللي كيسخن لتحت كيبدا يطلع وكيجي بلاصتو هذا الماء اللي بارد اللي كيكون الفوق. بالتالي كنقول راه كاين واحد لو ترانسفير تيرميك بار كونفيكسيون. كاين بار ريونمون، يعني الا حطينا واحد لو كور من تحت لي غيون دو سوليي ولا من تحت واحد يعني واحد البوله مشعوله، كنلقاو داك لو كور كيسخن، وبالتالي كنقول راه هنايا كاين ترانسفير تيرميك بار ريونمون. اذا هادو غير امثله بساط باش نفهموا لي مود دو ترانسفير تيرميك، وماشي ضروري يكون هاد لو ترانسفير تيرميك غير بوحده فيهم، يعني يقدروا يتجمعوا بليزيور مود. الا خدينا غير هاد المثال هذا راه ما كاينش هنا غير كونفيكسيون، راه كاينه حتى الكوندكسيون، لان هاد لا سورس كاينه هنايا، يعني راه خاص يسخن غير هاد الجهه هادي. مي حنا كنشوفوا بان الجويه كاملين ديال هاد الاناء كيسخنوا، وبالتالي راه كاين الكونفيكسيون هنا في هاد لو ليكيد، وكاين الكوندكسيون في هاد الاناء هذا، يعني كيتجمعوا بليزيور مود. ندوزو دابا لي في دو ترانسفير تيرميك، يعني شنو المفعول ديال هاد لو ترانسفير، شنو النتيجه ديالو، ليش كيأدي. Alors le transfert thermique peut faire varier la température d'un corps ou changer l'état physique d'un corps. يعني فاش كيكون عندي واحد لو ترانسفير تيرميك ولا ترانسفير d'énergie par chaleur، alors ليش كيأدي اما كيغير من لا تمبيراتور ديال واحد لو كور، يعني اما كترتفع لا تمبيراتور ديال هاد لو كور، ولا كتنخفض الا كان واحد لي شونج ديال هاد لينيرجي، ولا كتبدل كاع ليطا فيزيك ديالو، يعني قد يكون سوليد يرجع ليكيد، ولا يتبدل ليطا فيزيك ديال هاد لو كور. وفي الحالات بجوج لينيرجي انترن ديال هاد لو كور كتبدل، يعني غادي تكون عندي واحد لا فارياسيون دينيرجي انترن اللي غنقدو نحسبوها selon premier principe de thermodynamique اللي شفناه في الدرس اللي فات. الوغ نرجعو دابا لهاد لا كونتيتي د شالور. الوغ قلنا كاين واحد لو ترانسفير ديال كونتيتي د شالور. الوغ دابا واش نقدو نحسبو هاد لا كونتيتي د شالور؟ الوغ كاين جوج د الحالات نقدو نحسبو هاد لا كونتيتي د شالور. الا كان هاد لو ترانسفير تيرميك سون شونجمون ديتا، لان قلنا يقد يكون هاد لو ترانسفير تيرميك avec changement d'état ou sans changement d'état، يعني يكون غير variation de température.
Alors il a كانت غير واحد لا فارياسيون دو تمبيراتور سون شونجمون ديتا نقدروا نحسبوا هاد لا كونتيتي دو شالور بهاد العلاقه هادي. يعني Q هي لا كونتيتي دو شالور ولا كنقولوا لينيرجي تيرميك reçue ou perdue par un corps de masse M. يعني اما كتكون فقدها ولا اكتسبها واحد لو كور اللي عنده واحد لا ماس M وتبدلات لا تمبيراتور ديالو من واحد لا تمبيراتور انيسيال لواحد لا تمبيراتور فينال. الوغ كنديرو هي لا ماس ديال هاد لو كور فوا سي. الوغ غنتعرفوا شنو كنقصدوا بهاد سي فوا لا تمبيراتور فينال موال لا تمبيراتور انيسيال. يعني كنقدروا نحسبوا هاد لا كونتيتي دو شالور. بالنسبه لهاد سي كنسميوها لا كاباسيتي تيرميك ماسيك. لا ديفينيسيون ديالها هي واحد لا كونتيتي دو شالور اللي خصنا نوفرو باش 1 كيلوغرام واحد لو كور تغير لا تمبيراتور ديالو ب 1 دوغري سيلسيوس. الوغ هادي بالنسبه لا ديفينيسيون. اما بالنسبه لي زيكزارسيس راه كيعطيوكم لا فالور ديالها، يعني على حسب لو كور اللي استعملتي كل كور عنده لا كاباسيتي تيرميك ماسيك ديالو كيعطيوك لا فالور ديالها باش كتعوض وكتحسب هاد لا كونتيتي دو شالور. دابا الا حطينا هاد لا ماس فوا لا كاباسيتي تيرميك ماسيك حطيناها هي مو، شو كنسميو هاد مو؟ يعني لا عوضنا هاد ام فوا سي بمو وكتولي عندنا هاد لا غولاسيون هادي. الوغ هاد مو هي لا كاباسيتي تيرميك دان كور. شنو الفرق ما بينها وما بين لا كاباسيتي تيرميك ماسيك؟ هنا كنهضروا على 1 كيلوغرام ديال هاد لو كور، يعني لا شالور اللي خصنا نوفروها ل 1 كيلوغرام باش تبدل لا تمبيراتور ديالو ب 1 دوغري سيلسيوس. هنا كنهضروا على لا ماس كامل، يعني على هاد لو كور كامل لا ماس ديالو كامله، يعني لا كونتيتي دو شالور اللي خصنا نوفرو باش تغير لا تمبيراتور ديال هاد لو كور كامل ب 1 دوغري سيلسيوس. يعني هنا كنهضروا على لا ماس ديال لو كور كامل. فهاد لا كاباسيتي تيرميك ماسيك كنهضروا على 1 كيلوغرام. الوغ دابا الا كانت عندي هاد الحاله الاولى يعني ترانسفير تيرميك سون شونجمون ديتا، كاين غير شونجمون ديال لا تمبيراتور، غادي نستعملوا هاد لا ريلاسيون هادي، ولا هادي الا كانوا عاطيني غير لا كاباسيتي تيرميك. دابا الا كان عندي ترانسفير تيرميك افيك شونجمون ديتا، الوغ كيفاش كنديروا نحسبوا هاد لا كونتيتي دو شالور؟ ما كنستعملوش هاد لا ريلاسيون هادي، لان في هاد الحاله فاش كيكون عندي شونجمون ديتا ما كتغيرش لا تمبيراتور، كتبقى لا تمبيراتور كونستانت. الوغ ما يمكنليش نستعمل هاد لا ريلاسيون، الوغ كنستعملوا هاد لا ريلاسيون هادي، يعني لا كونتيتي دو شالور ولا لينيرجي تيرميك في هاد الحاله كنسميوها لينيرجي تيرميك reçue ou perdue par un corps de masse M pendant son changement d'état، لان كاين هنايا changement d'état. الوغ كنديروا لا ماس ديال هاد لو كور فوا ال. الوغ شنو هي هاد ال؟ كنسميوها لا شالور لاتونت، هي واحد لا كونتيتي دو شالور اللي خصنا نوفروها ل 1 كيلوغرام ديال هاد لو كور باش تبدل توتالمون داك ليطا فيزيك ديالو، يعني يدوز من واحد ليطا انيسيال لواحد ليطا فينال. الوغ هادي لا ديفينيسيون ديال هاد لا شالور لاتونت. اللي جاتو صعيبه لا ديفينيسيون راه في لي زيكزارسيس كتستعمل غير لا فالور، يعني كيعطيوك هاد لا فالور ديال هاد لا شالور لاتونت وانت كتستعملها على حسب لو شونجمون ديتا اللي عندك. مازال غادي نهضروا على هاد لو شونجمون ديتا. الوغ المهم اللي خصكم تفهموا في هاد لا بارتي هادي بان الا كان عندك واحد لو ترانسفير تيرميك سون شونجمون ديتا غادي تستعمل هاد لا ريلاسيون هادي، لان كتكون كتبدل لا تمبيراتور. الا كان عندك ترانسفير تيرميك افيك شونجمون ديتا راه كتستعمل هاد لا ريلاسيون هادي. ندوزو دابا لي زونيتي. قلنا كيو بالجول، الوغ هاد لي تمبيراتور قلنا اما بالكيلفين ولا بالدوغري سيلسيوس بحال بحال، لان هنايا عندي واحد لا ديفيرونس، يعني استعملت الكيلفين ولا دوغري سيلسيوس راه غادي تبقى ميم فالور. هاد لا كاباسيتي تيرميك لونيتي ديالها هي الجول في الكيلفين موان 1 ولا الجول في دوغري سيلسيوس موان 1. نرجعو دابا لهاد لا ريلاسيون ندرسو لي سيني. الوغ الا كانت لينيرجي ولا هاد لا تمبيراتور فينال سوبيريور او تمبيراتور انيسيال، الوغ في هاد الحاله هاد الفرق هذا يعني غادي يكون بوزيتيف، وبالتالي هاد لينيرجي غادي تكون بوزيتيف. الوغ كنقول في هاد الحاله بان لو كور reçoit de la chaleur، يعني lorsque le corps reçoit de la chaleur sa température augmente، بالتالي لا température finale غادي تكون كبيره على لا température initiale. العكس الا كانت لا température finale صغيره على لا température initiale يعني هذا الفرق هذا غادي يكون نيجاتيف، وبالتالي لينيرجي في هذه الحاله غادي تكون نيجاتيف، يعني لو كور perd de la chaleur. يعني lorsque le corps perd de la chaleur sa température diminue، يعني فاش كيفقد واحد الجسم الحراره
يعني درجة الحرارة ديالو كتنخفض. هذا هو الفرق ما بين لا شالور ولا تمبيراتور، يعني الحرارة ودرجة الحرارة راه بالعربية كيتشابهوا مي راه بيناتهم فرق. alors lorsque le corps perd de la chaleur sa température diminue، يعني لا تمبيراتور فينال غادي تكون صغيرة على لا تمبيراتور انيسيال. وما تنساوش لي كونفونسيون دو سين اللي شفنا في الدرس اللي فات، يعني lorsque le corps reçoit de la chaleur، يعني فاش كيكتسب لا شالور راه هاد لا شالور كنعتبروها بوزيتيف، وكيكون السهم يعني كيكون السهم جاي عند هاد لو سيستيم، يعني راه هو اللي كيكتسب هاد لا شالور. lorsque le système perd de la chaleur راه هاد لا شالور كتكون يعني هاد لا كونتيتي د شالور كنعتبروها نيجاتيف. ندوزو لواحد ليكزارسيس دابليكاسيون. Calculer la quantité de chaleur nécessaire pour élever la température de 300 litres d'eau de 20 degrés Celsius à 100 degrés Celsius. وعطاونا la capacité thermique massique de l'eau. Alors هنا ما عنديش changement d'état. Alors غادي نستعملو la relation de Q est égale la masse de l'eau. ما عطاوناش la masse، عطاونا 300 litres d'eau. mais حنا كنعرفو la masse volumique de l'eau c'est 1 kg par litre. يعني هاد 300 لتر لا ماس ديالها هي 300 كيلوغرام. احنا عرفنا لا ماس. بالنسبه لا كاباسيتي تيرميك ماسيك عطاوها لي هنا بالكيلو جول دي بار كيلوغرام فوا دوغري سيلسيوس. الوغ غنحولها لجول بار كيلوغرام بار فوا دوغري سيلسيوس، يعني غادي نضربو في 1000. بالنسبه لا تمبيراتور فينال هي 100 دوغري سيلسيوس، ولا تمبيراتور انيسيال هي 20 دوغري سيلسيوس. كنعوضو كنحسبو شحال لا كونتيتي د شالور. دوزو لا ريلاسيون اللي كنستعملوها فاش كيكون عندي شونجمون ديتا. الوغ هاد لا كونتيتي د شالور لونيتي ديالها هي الجول، بالنسبه لا ماس بالكيلوغرام، وبالنسبه لا شالور لاتونت بالجول في الكيلوغرام موان 100. الوغ دابا الا كان عندي شونجمون ديتا يعني من ليتا سوليد ليتا ليكيد كنسميوها فيزيون. هاد ال كنديرو حداها ال اف، يعني كنسميوها شالور لاتونت دو فيزيون. الا كان عندي واحد شونجمون ديتا من ليكيد لسوليد كنسميها سوليديفيكاسيون، يعني هاد ال كنزيدو حداها اس، يعني كنسميها شالور لاتون دو سوليديفيكاسيون. وشنو العلاقه اللي كتجمعها مع لا شالور لاتون دو فيزيون؟ ان هاد ال اس يعني لا شالور لاتون دو سوليديفيكاسيون ايت ايغال موان لا شالور لاتون دو فيزيون. بالنسبه الى دزنا من ليتا ليكيد ليتا غازو يعني فابوريزاسيون كنسميوها ال في، كنزيدو حداها في، سي لا شالور لاتون دو فابوريزاسيون. عاوتاني فاش كيكون ليكيفاكسيون يعني العكس، الوغ هادي شالور لاتون دو ليكيفاكسيون، وكيكون هادي العلاقه بيناتهم. نفس الشيء بالنسبه لهاد الشونجمون هذا، يعني على حسب لو شونجمون ديتا اللي غادي يكون عندك كتستعمل هاد لا شالور لاتونت ديال هاد لو شونجمون اللي كتكون معطيه في ليكزارسيس. ندوزو لواحد ليكزارسيس d'application. Sous la pression atmosphérique, l'aluminium fond à la température de 660 degrés Celsius. Alors هنا عندي فيزيون. alors فاش كيكون عندي changement d'état راه la température ما كتبدلش. alors 1 quelle est la quantité de chaleur nécessaire à la fusion de 80 kg d'aluminium à la même température. alors هنا باش نحسبوا هاد لا quantité de chaleur ما كنستعملوش العلاقه الاولى، يعني راه عندي هنايا شونجمون ديتا، وبالتالي كنستعملوا هاد العلاقه هادي سي ام فوا ال دو فيزيون، يعني لا شالور لاتون دو فيزيون d'aluminium. الوغ لا ماس d'aluminium هي اللي عطاوها لنا هنايا. بالنسبه هاد لا شالور لاتونت دو فيزيون ديال l'aluminium سي 330 كيلو جول فوا الكيلوغرام موان 1. الوغ غادي نحولوها لجول فوا الكيلوغرام موان 1، وغادي نضربوها في 1000 وغادي نلقاو شحال هاد لا كونتيتي د شالور اللي خاصنا باش كتنصهر هاد لا كونتيتي، يعني هاد لا ماس ديال l'aluminium. بالنسبه لكاستيون 2 كيل est la masse de glace prise à la température de 0 degré Celsius qu'on peut fondre par la même quantité de chaleur. يعني كيهضروا لنا على هاد لا كونتيتي د شالور شحال تقد تذوب، يعني لا ماس اللي تقد تذوب ديال لا كلاص. الوغ هنا كنقلبوا على هاد لا ماس، بالتالي لا ماس هي لا كونتيتي د شالور ديفيزي بار لا شالور لاتونت ديال لا كلاص، لان راه كل كور عنده لا شالور لاتونت ديالو. الوغ سي لا شالور لاتونت دو فيزيون دو لا كلاص اللي عطاوها لينا في لي دوني. الوغ كنعوض وكنلقى شحال لا ماس اللي تقد تذوب الا عطيناها هاد لا شالور هادي. ندوزو لاخر فقره في هذا الدرس سي ليكيليبر تيرميك.
الوغ شنو كنقصدو بليكيليبر تيرميك؟ نرجعوا ليكزومبل اللي شفنا في الاول، يعني قلنا فاش كيكونوا باغ اكزومبل دو كور اللي عندهم دي تمبيراتور ديفيرونت، راه كيكون عند بيناتهم واحد لي شونج دينيرجي، كيكون واحد لو ترانسفير دينيرجي وكيكون واحد لي شونج دينيرجي. الا اعتبرنا بان هاد لي شونج، هاد التبادل ديال الانرجي كيكون غير ما بين هاد لي دو كور، يعني ما كيكونش دي فويد ديال الانرجي تيرميك كنعتبروهم نيغليجابل، يعني لي زيشونج كيكونوا غير ما بيناتهم بجوج. الوغ لو كور شو طبيعه الحال غادي يفقد واحد الانرجي، واحد لا شالور. الا فقد لا شالور لا تمبيراتور ديالو غادي تنخفض. الوغ لو كور فروا غاني دو لينيرجي، كيكتسب لينيرجي اللي فقدها هاد لو كور شو، وبطبيعه الحال هاد لا تمبيراتور ديالو اوغمونت. الوغ فوقاش غادي تحبس؟ غيحبس هاد لي شونج، هاد التبادل بيناتهم ديال لي زينيرجي فاش كيولي عندهم ميم تمبيراتور. الوغ فاش كتكون عندهم، فاش كتولي عندهم ميم تمبيراتور، كنقولوا راه عندنا واحد ليطا ديكيليبر تيرميك، واحد التوازن حراري، يعني كتولي عندهم ميم تمبيراتور. وفي هذه الحاله كتكون لا سوم ديال لي زينيرجي، يعني لينيرجي بيردو ولينيرجي غانيي باغ لي دو كور ايت ايغال زيرو. الوغ هنا هضرنا على دو كور، اما الا كان عندي بليزيور كور يعني كنكتب لا سوم ديال هاد لي زينيرجي بيردو و غانيي ايت ايغال زيرو، يعني الا جمعنا هاد لي زينيرجي كاملين، هاد لي زينيرجي تيرميك بطبيعه الحال غنلقاو ايت ايغال زيرو. وبالنسبه لهاد لا ريلاسيون راه كنستعملوها في لي زيكزارسيس بزاف، غادي نشوفوها في بليزيور زيكزارسيس. ندوزو لواحد لا رومارك، يعني فاش كيكون عندنا هاد لي ترانسفير تيرميك ماشي ضروري هاد لي زيشونج تيرميك يكونوا ما بين غير هاد لي دو كور، الوغ كيكونوا دي فويت كنسميوهم دي فويت تيرميك. الوغ باش نقللو بوغ مينيميزي نقللو من هاد لي فويت تيرميك كنستعملو لو كالوريمتر، يعني واحد لانسترومون اللي كنستعملوه باش ما كيكونوش لي فويت تيرميك، يعني كيكونوا لي كور اللي في وسط هاد الكالوريمتر كاينين بيناتهم دي زيشونج تيرميك، ولكن هاد الكالوريمتر كيكون ادياباتيك، ما كيكونش دي زيشونج تيرميك مع لو ميليو اكستيريور. بالنسبه لهاد لو كالوريمتر ولي زاكسيسوار اللي فيه راه غادي تعرفوا عليه، يعني غادي يوريه لكم الاستاذ، راه كاين في لابوغاتوار غادي يوريه لكم. الوغ كوم ابليكاسيون غادي نتعرفوا كيفاش نحددوا لا كاباسيتي تيرميك دان كالوريمتر، يعني هاد مو ديال الكالوريمتر، وكيفاش نحددوا لا كاباسيتي تيرميك ماسيك دان ميتال، يعني هاد سي لا كاباسيتي تيرميك ماسيك ديال واحد لو كور ميتاليك. الوغ بالنسبه لهاد لي زابليكاسيون راه غادي نشوفوهم في دي زيكزارسيس. هادو هما لي نوسيون اللي خصكم تعرفوا في هاد الدرس، درس بسيط. الوغ حاولوا تفهموه باش ندوزو لي زيكزارسيس.